السلام عليكم. فيديو النهاردة مفيد جدا جدا جدا، وبصراحة بيميز ست البيت الشاطرة عن غيرها. بصراحة النهاردة هنعمل من اللبن او من وش اللبن، هنعمل السمنة البلدي الجميلة اللي احنا بنشتريها بالشيء الفلاني من بره، هنعملها في البيت. كل اللي بنحتاجه ان احنا كل ما نجيب اللبن البلدي بتاعنا نشيل الوش بتاعه كده بعد ما يبرد في التلاجة. هيبتدي الوش كده يبقى قطعة واحدة على سطح اللبن من فوق. انا فضلت اعمل كده لغايه ما حوشت كيلو من وش اللبن اللي هو القشطه البلدي دي اللي انتوا شايفينها. تعالوا بقى هنشوف هنعمل فيها ايه. هحتاج في حله هضيف كوبايه ونص من الزيت بما يعادل حوالي 350 ملي من الزيت. كوبايه ونص من الزيت هحطهم على النار، وكمان هنزل هنا بوش اللبن اللي انا محوشاه حوالي كيلو هنا. كل ما بجيب اللبن بشيل الوش كده في العلبة دي لغاية ما طلع لي كيلو من القشطة البلدي. بصراحة مفيد جدا جدا جدا، بدل ما نرميه تعالوا نشوف هنعمل بيه ايه بالظبط. نزلت كده بالقشطة دي في الزيت، وهبتدي ارفع النار للمتوسطة شوية. تمام. انا هنا بس هي قالب واحد لان انا لسه مطلعاها من الفريزر. اول ما هتبتدي تفك هتبقى بالمنظر ده، وهنا كمان لسه ما فكتش للاخر، فيها لسه قطع كبيرة اهي زي ما انتوا شايفين. هفضل اقلب فيها. الوصفة دي بس محتاجة ان احنا نطول بالنا شوية علشان خاطر تحتاج وقفة في المطبخ من حوالي تلت النص ساعة. هنا بعد ما فكت كلها وابتدت ان هي تغلي معايا بالمنظر اللي انتوا شايفينه ده، هنفضل نقلب من وقت للتاني، يعني كل نص دقيقة نديها تقليبة تبقى ايدينا فيها علشان خاطر بس ما تتحرقش بالمنظر اللي انتوا شايفينه ده. هي محتاجة بس طولة بال مش اكتر، بس صدقوني بتوصلوا لنتيجة هايلة جدا جدا. بعد حوالي ربع ساعة اداني ابتدت السمنة اهي تظهر. شايفين اللمعة دي؟ هي السمنة ابتدت تظهر وابتدت تفصل الوش او المرتع عن السمنة. هنيجي هنا برضو نشوف اوضح بكتير. شايفين هنا ابتدت توضح اكتر، وبرضو بالتقليب المستمر، يعني مش هنوصل للمرحلة دي ونقول خلاص احنا خلصنا، لا، بالتقليب المستمر لغاية ما هوريكي اي مرحلة نقدر نطفي عنها. ضروري اصحابنا وحبايبنا اللي بيشوفونا من سوشيال لايك ويكتبوا لي رأيكم في الوصفة. شايفين هنا دي المرحلة اللي احنا نقصدها. خلاص دي المرتة فصلت وخلاص، مش هنطول عن كده. فاهمين؟ هي وش اللبن بقى لونه بني فاتح او اصفر زي ما انتوا شايفين. المرحله دي يبقى تمام خالص، هنطفي النار عليها وهنسيبها تهدى جدا جدا علشان هنصفيها، فتهدى خالص علشان ما نعرضش نفسنا لاي خطر. هنا تبقوا شغالين على نار هاديه لان انا الحله عندي اتلسوعت شويه، فانتوا ممكن تستخدموا حله اللي هي غير قابله للصق او تهدوا النار شويه. فاهمين؟ بس هنا لما الحله اتلسوعت بصوا السمنه اهي نازله صافيه، مش مغيره لونها ولا اي حاجه. فانتوا هدوا النار. انا كنت برفع النار شويه علشان خاطر انجز، بس انا بقول لكم موضوع على نار وسط من 20 ل 30 دقيقه هتبقى الدنيا كلها تمام معاكم. بصفيها كده كويس جدا جدا، وحتى برضو المرتة اللي طلعت بدخلها التلاجة، وبعد شوية اهو في التلاجة بصوا بقى لونها ايه، وبصوا بقى قوامها ايه، اتمسكت جدا، وبصوا شكلها ايه عامل ايه. يعني ده حوالي يعني نقول كيلو من السمنة البلدي اللي هي بتاعت خير زمان واللي فيها الخير كله زي ما بيقولوا. بدل ما نشتري السمنة الصناعي نعمل السمنة دي في البيت وفي منتهى السهولة في منتهى الجمال. انا هنا بوريكم اهو، اخدت معلقة وسخنتها 30 ثانية في الميكروويف واهي صحت قدامكم. بجد وصفة جميلة وفيديو مفيد جدا، وخليكي ست بيت شاطرة واشترك في قناتي واستنيني في فيديو وصفة قريب.